تستمع إلى آراء بعض مشجعي ريال مدريد ومشجعي برشلونة. لو كنت لم تشاهد المباراة ستقول أنه برشلونة اكتسح ريال مدريد منذ بداية المباراة إلى آخر دقيقة من دقائق المباراة، ولكن العكس الذي حدث. ريال مدريد اكتسح برشلونة طيلة الشوط الأول. اكتسح برشلونة طيلة الشوط الأول. ميسي كان ميسي اختفى طيلة الشوط الأول. ميسي لم يظهر إلى غاية الدقيقة 37. وماذا فعل رونالدو؟ ظهر ميسي. أنا لا أتحدث عن رونالدو، أنا أتحدث عن الفريق. لماذا تحدث عن اكتساح؟ هناك اكتساح كبير. أنا سامحني اتركني من فضلك، أنا أدير الحوار، اتركني من فضلك. أنا أتحدث عن كلمة اكتساح. نعم. لريال مدريد اكتسح برشلونة في الشوط الأول. اكتساح يعني اجتاح يعني نعم. هذه كلمة اكتسح يعني لديها مفهوم. أنا أتخيل بأنه شوية صعب. أتخيل بأنه مثلا نسبة الاستحواذ على الكرة كانت 70 إلى 80%، نسبة الهجمات للريال كانت كبيرة. أحسن منهم في كل شيء. في مصطلح اكتسح. في اكتسح. زيدان تكتيكيا في الشوط الأول كان أحسن من فالفيردي. محمد تحكم في الكرة كما يجب، حتى بالتغيير الذي لامه عليه الكثيرون. كوفاسيتش مكان إيسكو في مباراة حساسة. زيدان كان ناجح في هذا التغيير محمد، لأن الأمور سارت على ما يرام. ماذا بقي محمد؟ زيدان لا يستطيع الدخول والإمساك برجل بنزيما أو رأس كريستيانو دفعها وتسجيل الهدف محمد، كما قال لهم تراباطوني في يوم من الأيام، أعتقد في سنة 89 لما كان مدرب لبايرن ميونخ. انتهى في مباراة محمد. تراباطوني كان خارق للعادة تكتيكيا، ولكن هجوم فريقه ضيع 5 كرات أو 6 يعني زيدان كان خارق تكتيكيا في الشوط الأول. لا، زيدان كان خارق تكتيكيا. لا، أنا أقول أنه زيدان احتوى برشلونة والريال اكتسح الأول. في الشوط الأول اكتسحه محمد. أعطينا الإحصائيات. أعطينا إحصائيات الشوط الأول. أكمل محمد، اتركني أكمل. لو سجل كريستيانو رونالدو من الفرصة التي أضاعها أو وبنزيما من الرأسية محمد لتغيرت الكثير من المعطيات، ولا خرج برشلونة على الأقل بهزيمة 3-0 محمد، لأن ريال مدريد كان أحسن منه على كل مستويات. ما الذي حدث محمد؟ في الشوط الثاني تراجع ريال مدريد بدنيا، وهو الأمر الذي استغله برشلونة. ثم عندما أراد زيدان أن يتدارك الأمر محمد بعد تلقي الهدف الأول ومحاولة إصلاح ما يمكن إصلاحه في المباراة محمد، حدث ما لم يكن في الحسبان، خروج كارفاخال بالبطاقة الحمراء، وهو ما عطل دخول وأوقف دخول إيسكو محمد. كان من المفروض أنه يدخل إيسكو وأسنسي وغاريث بيل مباشرة محمد في الشوط الثاني. خروج كارفاخال بالبطاقة الحمراء أخلط الأمور، وتراجع بدني رهيب للريال في الشوط الثاني محمد هو الذي قلب الموازين. ولكن أن تقول لي أنه برشلونة اكتسح الريال وفاز عليه بطريقة خارقة، لا محمد. حتى ميسي كان فعالا، ظهر في الفترة التي يجب أن يظهر فيها، وفعل بالضبط ما يجب أن يفعله محمد. ولكن ميسي لم أره يصول ويجول، مع احتراماتي لهذا اللاعب أسطورة خارق للعادة محمد، والدليل أنه يظهر في 5 دقائق يحسم المباراة. نعم. بن شيخ هل توافق